عسلامة ومرحبا فيديو جديد من فيجما توتوريال. فيديو هذا ان شاء الله باش نعملوا صفحة get in touch، يعني وقت اليوزر يعمل كليك على get in touch بغرض التواصل مع الشركة. الصفحة باش تكون منقسمة الى جزئين، جزء فيه المعلومات على الشركة وجزء اخر فيه الفورم مثلا اللي هي باش يكتب فيها اليوزر الحاجات متاعو كما يعني كمسج يبعثوا رسالة. اوكي، هنا نجمو نعملو address يعني our address. خلينا نعطيوها أكثر font size and semi bold. ممكن تكون لون البراند إذا هو مقروء به سوري. اوكي address our address أحسن. our address. command D to duplicate the text. نكتبو مثلا مش عارفة أنا city name، أي حاجة في الكون، أو خلينا نعرف بمدينتي قيروان. street number مش عارف أي رقم. تونيزيا باش يكون regular أقل شوي، واللون أكيد باش يكون 222 مثلا. اوكي هذه our address. command G to make a group address. اوكي command D to duplicate باش تكون هذه تليفون مثلا تيلي or call us مثلا plus 016. مش حابة نكتب أي رقم تليفون، ممكن 216 وأي رقم هوني كيف إن شاء الله ما يطلعش رقم حقيقي. اوكي our address call us. نجم تكون معلومات أخرى، أي معلومات نجم تكون تحطوها. سيرفيس كليون مثلا، سبورت مثلا. اوكي هوني باش نحطو التايتل get in touch. for example 30. نحطو تحتها كعنوان regular أي عنوان من هنا مثلا. كيفاش نجمو نقصو من الباراجراف هذه؟ هي ان نجيو هوني ونحطوها بطريقة هذه auto height sorry fixed size باش نجمو نقصو من الويدث متاع الباراجراف. اوكي اوكي هذه الجزء الأول من الصفحة. الجزء الثاني هوني مش يكون send us a message مثلا or drop us a message. send us a message or we like to hear
from you، أي حاجة نجم تكتبها. خلينا ننظم شوية الدنيا هوني. send us message و get in touch هذم command G نعملوهم في جروب، هذه الباك جراوند، وهوني باش يكونوا في جروب اللي هي الفور. اوكي، من ريكتانجل تول باش نعملو الانبوت الاولاني اللي هو مثلا باش يكون your email for example. خلينا نعطيوه border radius. اوكي اوكي your email اوكي شيفت كليك ونحيولو اللاين 8 هذية لازم تكون اوتو. شيفت كليك ونعطيوه vertical align vertical centers. command G to create group ونكتبه هوني مثلا email. command D to duplicate the layer ونعطيوه هوني your مثلا your name مثلا اسمك name. command D وأخيرا الرسالة your message مثلا your message. اوكي، واخر حاجة باش تكون البوطون بتاع مثلا send. نعملو command D للبوطون هذا نفسه. اوكي send or submit اي حاجة. خلي الفيل او اللون متاعه واخذ اللون متاع البراند ونحيو ستروك من هنا، وللسبميت خليها تكون وايت. اوكي great send button. اوكي هكا نكونوا كملنا get in touch page. thank you، ان شاء الله نتقابلوا فيديوهات جاية.